الاخوان، السلام عليكم. ان شاء الله ندوي لكم على ال catalyseur. ال catalyseur هو النظام اللي كيمسح هذوك المواد السامة اللي كتخرج من الشاكمه عندنا لبرا ديال يعني الطبيعه. Donc بالنسبة قبل ما ندوي على ال catalyseur، بالنسبة للبارح الصراحة انا يعني مشيت لل Dragby، ما عجبنيش الحال vraiment، حيت علاش؟ كان بنادم بزاف وكانت كان الانتظار طويل بزاف. Donc كنت غادي ندير course مع المرسيدس ال AMG ديال خونا وحبيبنا و la V10 حتى هي. Mais المشكلة شنو وقع؟ هو انه l'attente كانت tellement طويلة انه انا درت live على la chaîne ديال ميكانور وبقى يعني بقيت شحال وانا كنتسنى عاد باش ندوز. Mais يعني باش تعاود ترجع خصك ساعة اخرى. Donc غادي نحاول نمشي ان شاء الله لل piste اللي موالف، اللي ما فيهاش زحام بزاف. En même temps كندوزو، يعني حنايا كندوزو صحاب يعني الطوموبيلات اللي يعني اللي كيتمشاو، كندوزو في الجنب، ما كنتسناوش في la file d'attente بحال بنادم. واللي كيتفرجوا في les vidéos قبل ديال ال Drag راهم عارفين ال plan. Donc خويا عبدو العز. Donc الاخوان، بالنسبة للطوموبيلات l'essence، نهضروا على l'essence. l'essence كيما كانت V6، V8، V12، 4 لتر، كما كان كيكون فيها واحد ال catalyseur. يعني ال catalyseur هو واحد الشبيكه، هي كما كتبان لكم واحد الشبيكه. هي الشبيكه الدور ديالها انها كتنقي بحال قلتي ملي كيستخدم الموتور كتسخن وكتحرق دوك المكونات اللي كيشيطوا من غرفة الاحتراق. كاين اللي عندهم l'EGR اللي كياخذ منهم واحد la quantité وكيعاود يحرقها، وكاين اللي l'EGR كاين فيهم كلشي، وكاين اللي فيهم catalyseur واحد، كاين اللي فيهم جوج ديال les catalyseurs، كاين اللي كتشعل لهم ديال check engine وكتجي من هاد ال capteur هذا. كاين جوج ديال les capteurs، كاين ال capteur ديال ال pré-catalyseur و ديال l'avant-catalyseur. هذا كيشوف شحال ديال الاكسجين اللي كاين في الخليط من بعد ما يخرج من الموتور، وهذا تيتاكد انه لا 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 يعني الدخان اللي خارج ما فيهش ال NOx. ال NOx هي ديك المادة السامة اللي كتخربق لنا الثقب ديال الاوزون. Donc هذه ضروري تشوفهم. الاخوان، غادي نقول لكم بالنسبة اللي باغيين يحيدوهم باش ترجع طوموبيله sport داكشي مزيان، تقدر ديرها ال downpipe ولا شي حاجة وتحيدو. المشكل اللي كيوقع هو انه هاد ال senseur هذا ماشي بحال les capteurs الاخرين اللي تقدر دير ليه résistance ولا شي حاجه، mais تقدر trafiquer حتى هو، ولكن حيت هو عنده une valeur variable، يعني la valeur ديالو كتغير على حساب الموتور بارد، الموتور تيسخن، الموتور سخن والموتور سخن مزيان. Donc هذا كيشوف هذا الشيء كامل وهو براسو كيولد الطاقة اللي كيرجعها ال ECM باش يقول ليه voilà نقص المازوت، نقص l'essence ولا زيد l'essence. بالنسبة للديازل الاخوان، عارف بزاف عندهم الديازل. كي غطيح لي ان شاء الله طوموبيله في الكراج اللي هي ديازل، غنحاول نحيدو DPF، نشوف ال plan ديالو حتى هو، ونشرح كيفاش تنقيو، علاش تنقيو وكاع داكشي كامل. دابا حاليا غندير على l'essence. Donc بالنسبة لهادو، يعني ملي كيكون الخليط عندك soit pauvre ولا riche، يعني فقير ولا غني، فيه بزاف ديال l'essence ولا فيه قلة l'essence، هذا كيقول ال ECM. ال ECM هو داك الكاسيطه، ال calculateur اللي تيقول ليه voilà راه الخليط راه riche بزاف، نقص شوية l'essence، ولا راه كثير بزاف، زيد l'essence. الناس اللي تيلعبوا على ال calculateur راه تيقولوا زيد l'essence، كيزيدوا البرد وكتولي la puissance ديال الطوموبيله طالعه. Donc نرجعوا لل catalyseur. Donc بالنسبة لهذا الاخوان، يعني الدور ديالو الاساسي هو انه يحيد لنا هذوك الانبعاثات الغازية اللي هي سامة واللي هي مضرة للطبيعه، تيحيدهم. كما هذا اللي كان في الطوموبيله الكحله، هذا كان déjà يعني مسالي، هذا باقي مزيان mais هذا مسالي. اسمع، soit كيتشق soit كي dégrader، يعني كي dégrader، soit كيتشق soit كيتكال، يعني كيتشق من الجناب وكيتكال وتيخرج مع الشاكمه على برا. Donc ملي تيخرج هذا مع الشاكمه على برا، هاد ال senseur هذا، هاد ال capteur هذا ما كيبقاش يعطينا lecture، يعرف انه راه الخليط راه يعني راه ولا مزيان، كيولي ما مزيانش الخليط. علاش؟ حيت ما بقاش لا كي filtrer une deuxième fois، mais هذا خدام مزيان. بالنسبة اللي باغيين يحيدوه، ذنوبك على راسك. ملي يقول لك انا يعني الطريقة اللي غدير باش تمسح داك ال check engine وال calculateur ما بقاش عندك مخربق، يولي يلوح لك l'essence يعني بالجهد في الموتور. خويا الديازل، اخويا غادي ندير فيديو خاص به هذا ب l'essence. Normalement خاصك تقريبا 0.4 حتى 0.6 فولت اللي تيعطي يعني comme lecture ال ECM اللي كيعطي ال signal اللي كيعطي. كتاخذ 12 فولت ديالك اللي جاية من الطوموبيل ولا كت alimenter ه ب 12 فولت، كتقطعو، يعني خيط كتقطع من قبل من هذا. كاين اللي كيدير جعبه، كيحيد هذا، كيبعدو من سميتو، كيدير واحد الجعبه اللور هنايا، كيبعدو من اللور وكيولي يقرا داك الشيء neutre، ما كيعطيكش check engine، mais الطوموبيل ما كتبقاش تعرف، تولي عارفه واش غادا riche ولا pauvre. l'ECM كيطيح en mode dégradé ولا كيعطيك les valeurs par défaut بلا ما يحتاج ياخذ la lecture ديال ال ODO sensor. Donc يعطيك les valeurs par défaut اللي هي كتكون الطوموبيله غادا مزيان، mais باش ما كسيريتي كتولي تاكل عندك l'essence وكتولي الدخان عندك خانز ديال بصح. الطوموبيل يعني ما تقدرش تبقى فيها بزاف، حيت الريحه ديال داكشي اللي ما محروقش وما مفلتريش تيولي يرجع عندك للطوموبيل ملي كتكون واقف stop ولا شي حاجه. Donc هذا هو ال plan ديالهم. الطريقة باش نقيوهم، كما تنقول ديما، الطريقة باش نقيوهم صراحة ما كايناش حتى شي طريقه، يعني تاخذ produit ترشو عليه ولا تمسحو ولا تغسلو ولا شي حاجه. الا درت ليه الماء ولا شي حاجة راه كتصوتي، يعني كي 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 بحال كيت endommagea. اللي كاين هو كاين des produits اللي كديرهم في l'essence ديالك، كدير les produits في l'essence ولا كدير un nettoyage d'injecteur، كدير une pompe فوق الموتور وديك la pompe كت injecter واحد le produit اللي كيمشي كينقي ال catalyseur. Mais الطريقة اللي كنصح بها انا هي هبط طوموبيل l'autoroute وزمر ليها حتى ال red line، حتى كيحبس ال compteur، يعني ماشي ال compteur ديال السرعه، حيت يقدر الطوموبيل تكونش غادي تتحمل، mais ال moteur خصو يدور على حدو حتى يسخن، تسنى حتى يسخن وكتعفط عليها باش يمشي لل red line. ملي كيمشي لل red line، الا كان مخنوق كيمشي ال red line، راه هاد الشبكة هاديك كتولي تخرج داك الشيء، يعني كتسخن بزاف، كتولي تحرق داك الزيت وداك الشيء اللي كاين وكتخرجو على برا. الاسباب اللي كتخليه يتخنق: الموتور الا كان عندك تياكل الزيت، الزيت ما كتحرقش كامله، كتجي هنايا كتبقى كتولي بحال الغيس وكتلصق هنايا. واخا كتولي الطوموبيل عندك دوز شوية ديال الدخان، mais كيبقى هذا م bouché، ما كيخليش البرد يدوز كامل كامل، يعني الدخان يدوز كامل، كي bloquer. ثاني حاجه، الا كان عندك ال mélange ماشي هو مقاد، ال mélange ديال الطوموبيل عندك ماشي هو مقاد، يعني ال mélange ديال الخليط ديال l'essence والبرد، حيت هذا الخليط هذا خصو يكون مقاد باش يكون une bonne explosion، يعني الموتور ملي كيدير une explosion مزيانه وهو ديك الساعات كيخرج الدخان، l'EGR كياخذ une partie، une grande partie، وهذا اللي بقى ليه الا كان ليه بزاف ولا الا كان عندك التوربو طلق الزيت ولا شي حاجه، هذا، pardon، هذا كيمشي فيها يعني خلا. Donc باش تنقية كدير des produits، كتخليه تيسخن، كدير به un bon retest، un bon run، وكتشوف واش تنقى ولا ما تنقاش. الا ما تنقاش تقدر دير البرد، تقدر تحيدو، دير البرد يعني من الجهة الاخرى، دير la pression ديال البرد باش تحاول تخرج جهة الموتور داكشي اللي كان فيه، يعني عوض ما تصوت فيه من هنايا تقدر تصوت من الجهة الاخرى. هذا ما فيهمش كتصوت فيهم، mais كاينين اللي بحال ما اللي كيتحلوا لهم ال collier، كدير البرد كتصوتو بالجد باش تيخرج. كاين اللي كيغسلو بالماء، ما كنصحش به، mais كل كيدير اللي بغا. وهذا هو ال plan ديال هادو. بغيتو هادو كدير résistance، mais la résistance ما كتخدمش معاهم، كتخفض ديك 12 فولت حتى ل 0.4 0.6 فولت وكدير ال branchement في الخيوط ديالي. الا بغيتي ندير branchement نوريكم ان شاء الله ال branchement ديالهم كي دايره. غنديرها في هذا ال catalyseur هذا وغادي نشوفوا، غادي نركبوا في الاودي الحمراء. بالنسبة للاودي الحمراء حاليا خدام عليها، يعني باقي ما وجداتش باش نمشيو ندير بها ال course. Donc كنحاول نقاد لها المسائل. انا ملي كندير شي خدمة كندير، يعني سواء كدير خدمة مقاده سواء ما كديرهاش مقاده. Donc حاليا كنقاد فيها كاع داكشي اللي فيها ما يتقاد باش تولي مزيانه. خويت لداخل، غنبدل levier ديال ال vitesse حيت كان عندي فيها الجو. Donc بالنسبة لل catalyseur الاخوان راه كي coder P 0420 هو الكود ديالو. يقدر تكون ال programmation ديال الموتور باش ت corriger داك ال mélange ديال الطوموبيل عندك، sinon راه كاين اللي كيحيدو ويعيش مع المصايب ديالو، ولا كتشري واحد aftermarket وتتركبو، وهذا هو ال plan. بالنسبه لل shifter، يعني بالنسبة ل levier de vitesse الاخرى كان عندي فيها الجو بزاف، donc حيدت ديال هذيك وغادي نزرعو في هذيك. Donc هذا غادي يكون plus précis. الاخرى déjà البلاستيك هذا تطحن، وهذا هو ال plan. نرجعوا للدراري ديال مونريال، الدراري اللي هنا عندنا في مونريال اللي باغيين يمشيو لل drag، مرحبا الخوت. شوف، غادي نحاولوا ان شاء الله هاد la fin de semaine organiser un petit événement اللي غادي يكون يعني بحال قلتي غادي نتجمعوا حنايا وغادي نمشيو نديروا ال drag. Mais هاد ال piste ديال البارح ال iCar الصراحة عامرة بزاف، ما فيهاش يعني ماشي ال fun، يعني ما تقدرش تدوز تعاود ترجع تعاود ترجع تعاود ترجع. يعني هذا الشيء اللي كنبغي انا باش يعني باش تدوز بنادم بزاف كتولي جالس يعني واقف ما كاين ما يتسنى. مرحبا بالناس اللي ساكنين في مونريال والنواحي، كاع هاد النواحي ديال مونريال، يعني تقدر تمشي حتى لشيربروك وتقدر سميتو، جيو نمشيو نطلعوا ال piste ديال ال drag ونمشيو have fun. كما كانت الطوموبيل، تكون يونداي، تكون بي ام، تكون M5، تكون لامبورغيني، بورش، كما كان، الهدف هو انه نمشيو تستمتع شوية وهذا الشيء اللي كاين. الاخوان، تهلاو ليا فراسكم، نهاركم مبروك. تسناو la vidéo على بالنسبة لصحاب المازوت. ان شاء الله كي غطيح ليا في الكراج غادي نحيدها وغادي نوريكم ال plan ديالو وهذا الشيء اللي كاين. ما تنساوش.